الله عليك، انت اللي عندك اخ مراهق بالبيت، مو لسانه مرات يكون زفر، مو يتجاوز، مو يخزيج قدام الخطار؟ حتى اذا اهلك مطلعين عليك لقب، وهذا اللقب لقب بالعائلة، يعني مثلا يصيحوا لك چلوبه، هذا بس يشوف الخطار وانت تنغزيه: انت چلوبه، هاي يصيحوا لك چلوبه، صح لو لا؟ هو هذا الانسان المراهق، وانت خطيه يصير وجهك احمر، شو تسوين؟ ظل وجهك يقلب الوان، شو تسوين؟ شو تسوين؟ ما تقدرين، لا تقدرين تقومين تكتليه تخبزيه بالقاع، ما تقدرين، ما تعرفين. انا واقع بهاي المشكلة، واقع بهاي المشكلة واحس بهذا الشيء. انا كانت عندي اخت مراهقه، تعال تعرفين، تعال يمه، تعرفيها؟ صحي صحي، اقول جيب الطاريه، كنت تعرفيها من تعالي تعالي. هسه هي كبرت بس بعدني ما مضوجها، ما ادري بعدني تشفص لو لا. كانت عندي نرجيله، تمام، وضامها من وراء ابويا.